السلام عليكم. نبداو بالتمرين الاول اللي يقول لك اعطيني رقم ما بين 0 و10. نديو مثال، اذا عطيت له مثلا 32 يقول لك زيد enter number، تعطيه 13 يزيد يكمل، ناقص 5 يزيد يكمل، حتى تعطيه 3. 3 ما بين 0 و10؟ يقول لك ايه، okay، you entered four number، يعني دخلت اربع ارقام. نشوفوا كيفاش نحلوا التمرين هذا. اول حاجه، مادام اني راح نقرا انا من عند ال user شحال من مره، راح نقرا مرات بزاف، okay، في الحالة هذه باينة بلي راح نستعمل loop. est-ce que نخدم بال for loop هنا؟ باينة لا لا. علاه؟ لانه ما على باليش ال user واش راح يدخل، okay، والله شحال من مرة راح يعطيني ال value هذوك، ممكن زوج، ممكن 10، ممكن حتى ل 15 value. تسمى مانيش متاكد، ما كانش pattern معين ولا حاجة منظمة راح تصرا في الحالة هذه. okay، c'est pour ça راح نستعمل ال while loop. لهنا مادام راني راح نستعمل ال while loop، نسقسي روحي السؤال الاول اللي هو وقت نكمل انا في القرايه، وقت نكمل نقرا انا، وقت نكمل نقرا. اذا كان مثلا ناقص 1 نكمل، ايه، تما اذا كان ناقص 5 نكمل، اذا كان اكثر من 10 نكمل. يعني كنت تخمم فيها مليح راح تلقاها باللي n اصغر من 0 والله ال n اكبر من 10، صح؟ اذا ما قدرتش تخمم هكذا، واش تقدر تقول؟ تقدر تقول انا وقت نحبس، وقت راح نحبس انا ال loop تاعي هذيك، باينة كي يكون ال n ما بين 0 وال10، يعني كي يكون ال n اكبر او يساوي 0 و n قل من او يساوي 10. تسمى في الحالة هذه دير واحدة منهم. يعني واش راح ندير؟ راح ندير باللي ال n اصغر من 0، okay، ولا n اكبر من 10، or ولا واش تقدر دير؟ تقدر تقول باللي ندير وقتها يحبس، بصح واش هي؟ بال exclamation mark كيما درنا في الشرح تاع ال loop. نكملو، نستخدمو n اصغر من 0 ولا او n اكبر من 10. لهنا في ال condition، اول مرة يدير ال condition في الحالة الاولى، ال n على بالي شحال فيه ولا ما على باليش؟ اذا لاحظتوا ال n، يعني اول مرة ال n ما على باليش شحال كاين، صح ولا لا؟ قادر ال n، يعني ما دام اني ما درتلوش initialization step، يعني قادر يكون اي value، صح ولا لا؟ تسمى قادر يخرج اصلا، قادر يدخل، مانيش sûr. في الحالة هذه مادام راني تسمى في الحالة هذه، تسمى normalement واش راح ندير؟ راح ندير check لل condition بعد ما نقرا ال n، مش قبل ما نقرا ال n، صح ولا لا؟ لهذا في الحالة هذه نهبط ال while تاعي لتحت وندير بال do، ما نديرش بال while. علاه؟ لانه ال while راح ندير check لل condition، بصح انا مازال ما عنديش ال n. انا في الحالة هذه ال n لازم نقراه باه ندير له check، تسمى نخدم بال do while. okay، السؤال الثاني اللي نسقسيو رواحنا، انا كي راني نعاود واش ندير؟ bien sûr مادام راني نعاود نقرا ال number تاعي، لهذا ندير له printf enter ال number وندير scanf نقرا ال n تاعي عادي. ما ننساش ديما، ما ننساش ال address symbol هذاك. okay، انا ثاني وشني ثاني؟ حاب نحسب شحال يدخل ال number، صح؟ شحال راح يعطيني ال number. okay، في الحالة هذه مادام راني راح نستعمل شحال، okay، تسمى راح نحسب. في الحالة هذه نزيد variable اللي نسميه count ونبداه بال zero، okay، ومن بعد كل ما نقرا ندير ال count plus plus، يعني نزيدو بالواحد كيما رانا نشوفو هنا. ومع الاخر راح bien sûr راح نبرينتي ال number تاع شحال دخل ال number، ندير له printf the number of numbers وندير له percent d ونكتب ال count تاعي عادي. اذا درت build and run، bien sûr راح يقول لي اعطيني enter ال number، نعطيه 32، بعد نعطيه 13، ناقص 5 راح يكمل. اذا اعطيته 3، لهنا 3 راهو ما بين 0 وال 10، okay، في الحالة هذه يقول لي the number of number read is 4، يعطيني 4 لاني اعطيت له 4. نشوفوا التمرين الثاني اللي يقرا ارقام من ال user ومن بعد يجمعهم حتى يكون المجموع اكثر من 50. نديو مثال، يقول لك enter ال number، تعطيه مثلا 17، the total، يعني ال total هو 17، بعد تزيد تدخل 13 مثال يقول لك 30، ومن بعد تزيد تدخل ناقص 5 اللي هي 30 ناقص 5 تعطيك 25، 25 تزيد لها 30. لهنا اكثر من الخمسة، اكثر من 50، المجموعة اكثر من 50، ايه، parce que 55. لهنا يخرج the total is 55 ويخرج. okay، كما مولفين، مادام انا عندي sum، تسمى واش راح ندير؟ راح ندير declare ال sum ولا variable نسميه sum اللي نجمع فيه الارقام. مادام ال variable ولا ال sum تاعي راهو يكون integers، نعطيه باللي راهو int. okay، ومن بعد نحاول دوكا انا كالعادة انا شحال راح نعاود المرة؟ انا ما على باليش شحال راح نعاود مره، قادر نعاود خطره، قادر زوج، قادر ثلاثه، تسمى ماهيش باينة exactly. okay، تسمى في الحالة هذه باين بلي راح نخدم بال while. دوكا لهنا مادام راني راح نخدم بال while، نسقسي روحي انا البرنامج تاعي وقت يكمل، وقت نكمل نقرا. انا نكمل نقرا كي يكون ال sum تاعي قل من او يساوي 50. تسمى واش ندير؟ ندير while sum less or equal than 50. okay، هذا السؤال الاول. السؤال الثاني، وقت راني نعاود، يعني كي نعاود انا واش راح ندير؟ مادام راني نعاود واش راح ندير؟ okay، باين راح نقرا variable، يعني راح نقرا integer وراح نزيدو la somme تاعي. okay، نديرها عادي، نكتب له print enter number، نقراه من عند ال user ومن بعد نزيدو لل sum. okay، عادي. انا ال total number مادام راني راح نكتبو ديما، تسمى كل ما نزيد ال sum نكتبو، صح ولا لا؟ تسمى في الحاله هذه ندير printf ونكتب the total is ونكتبو هو ال sum. okay، سهله. donc normalement اذا درت build run راح نلقى باللي كيف كيف كيما شفنا من المره الاولى، يعني اذا عطيته 17 راح يكتب لي 17، 13، 30، نزيد نكتب له ناقص 5، 25، ومن بعد يقول لي enter ال number، نعطيه 30، تسمى يلقى باللي ال sum راهو اكثر من 55، يحبس البرنامج تاعي. شوفوا التمرين الثالث اللي هو يسمى Collatz conjecture، واحد من les conjectures الواعرين في ال maths. okay، اول حاجه وشني هو ال conjecture هذا ولا ال problème هذا؟ وشني هو؟ انه يقرا integer ولا positive number، يقرا number اكثر من الصفر. okay، ومن بعد يابليكي واحد من يابليكي rules هذا. okay، اذا كان number even، يعني اذا كان زوجي، يقسمو على زوج. اذا كان فردي يملتيبليه par 3 ويزيد له واحد، يعني يضربه في 3 زائد واحد. okay، وقتها يحبس البرنامج هذا؟ كي يكون ال number يولي واحد. okay، نديو مثال. اول حاجه، اذا عطيته مثلا 13، واش راح يصير؟ 13 راهو فردي، يضربه في 3 ويجمع له واحد، شحال يولي؟ يولي 40. 40 راهو زوجي، نقسمو على زوج 20، نزيد نقسمو على زوج 10، نزيد نقسمو على زوج 5. 5 راهو فردي، نضربو في 3 ونزيد له واحد، شحال يولي؟ يولي لي 16. okay، نقسمو على زوج 8، نزيد نقسم على زوج 4، ونقسم على زوج حتى نلقاه واحد. كي نلقى واحد نحبس. باه نقرا انا positive integer ولا رقم اكثر من الصفر، واش لازمني؟ لازمني ندير ال while، okay، ولا do while. علاش do while؟ لانه ال n في ال début راح ندير ال condition على ال n، وال n ما عنديش value في البدايه. okay، في الحاله هذه واش ندير؟ ندير do while. وقت يعاود البرنامج تاعي، باينه يعاود كي يكون n سالب، يعني اصغر او يساوي الصفر. okay، مادام راح نعاود راح ندير، باينه نكتب له print n equal to ونقرا ال n تاعي عادي. نولي لل Collatz conjecture تاعي. انا وقت نعاود البرنامج تاعي، البرنامج تاعي وقت يعاود، okay، ممكن ما على باليش وقت يعاود، بصح على بالي وقت يحبس. انا على بالي باللي يحبس كي يكون n يساوي الواحد. تسمى واش ندير؟ ندير n يساوي الواحد وندير exclamation mark هذيك، والله نقول له n different from 1، يعني ما يساويش الواحد. كي يكون n ما يساويش الواحد راني نعاود، صح ولا لا؟ تسمى نكتب له while n not equal to 1، نبدا نعاود. انا مادام راني نعاود واش ندير؟ انا عندي خيارين. اذا كان ال n زوجي واش ندير؟ نقسمه على زوج كما رانا نشوفو دوكا. else، اذا كان فردي واش ندير؟ ال n نضربه في 3 ونزيد له واحد، باينه. okay، mais كل مره يدير هذه ال operation يكتب لي، يكتب، صح ولا لا؟ يكتب لي n، printf n يساوي ونكتب واش راح نكتب. اذا درت build run واش راح نلقاه؟ راح نلقاه كما توقعت. اذا عطيته مثلا 13 راح يدير لي ال sequence اللي شفناها من قبل.